السلام عليكم ورحمة الله. هذا فيديو جديد من بيم فيه بزاف ديال التخفيضات، تخفيضات في الأواني، وكاين عروض وتخفيضات يوم الثلاثاء 9 سبتمبر 2025. ونبداو بسم الله على بركة الله. بديت معكم بهذا ال carafe اللي فيه تخفيض زوين مع 6 ديال الكويسات، الثمن ديالو كان 150 درهم، رجعوه ب 90 درهم. من بين التخفيضات كاين كذلك حتى هاد ال poubelle اكرمكم الله. بالنسبة للشكل ديالها هو هذا، كتجي هكا في البيض، والثمن ديالها من بعد التخفيض هو 119 درهم عوض 170 درهم. ومن بين التخفيضات كاينه هاد الشبكة اللي بقى فيها غير هاد اللون الكحل، كان فيها ال gris وكان فيها البيض والكحل. بالنسبة للثمن ديالها من بعد التخفيض هو 70 درهم عوض 100 درهم. العبار ديالها كتهز 52 لتر. كاين هاد les étagères اللي كيجيو فيهم جوج ديال الطبيقات، هادو بقات فيهم غير وحده هي اللي كانت بقات. الثمن ديالها من بعد التخفيض هو 56 درهم. ومن بين التخفيضات كاين هاد les sacs اللي كديروا فيهم هكا الحويجات ما كيبقاوش شادين لكم كاع l'espace. هنا كاينين 4 ديال les sacs، هذا هو الشكل ديالهم. بالنسبة للثمن ديالهم من بعد التخفيض، الثمن ديالهم 70 درهم، قبل كانوا 100 درهم. كاين حتى هاد ال rangement هذا اللي فيه 3 ديال الطبيقات، هذا كان 145 درهم، هذا راه ديال ال métal. هنا حتى هو كان بقى فيه غير واحد، الثمن ديالو من بعد التخفيض هو 90 درهم. وكذلك من بين التخفيضات كاين هذا الموزع ديال الصابون السائل، كيمشيو بجوج ديال البواطات معاهم واحد ال support ديال ال métal. بالنسبة للثمن ديالهم من بعد التخفيض هو 55 درهم عوض 85 درهم. كاين تخفيض زوين في هذا le lit ديال بلاصة وحده، هذا الثمن ديالو كان كيدير 849 درهم، دابا رجعوه ب 699 درهم. غنخلي لكم الصورة ديالو هكا توضيحيه باش تشوفوا العبارات اللي كاينين فيه. كاين تخفيض كذلك حتى في هذه الشاشة ديال الالعاب، بالنسبة للثمن ديالها كان 1500 درهم، رجعوها ب 1200 درهم. ونتمنى ان شاء الله الى عجبكم الفيديو واستفدتوا منه، ما تنساوش اللايكات، الله يجازيكم بالخير، باش هكا الفيديو كيوصل بزاف ديال الناس. وكيف كنقول لكم دائما، اللي مجرب اي حاجة يخليها لنا في التعاليق باش هكا بزاف ديال الناس كيستافدوا. وكاين كذلك هذا ال bol ديال ال inox، الثمن ديالها 27 درهم. بالنسبة les cartables هادو ديال 89 درهم راه باقين عندهم، باقين فيهم بزاف ديال الاختيارات. وكذلك حتى هادو ديال 200 درهم. كاين هاد القريعات ديال الماء، هادو لقيتهم يلاه جابوهم، الثمن ديالهم صراحة زوين بزاف، الثمن ديالهم 9 دراهم. وكذلك كاين حتى هاد الكويسات، هادو حتى هما يلاه نزلوهم جدادين عندهم، فيهم 6 والثمن ديالهم زوين. هادو بالنسبة للماء العصير، هادو بالنسبة للثمن ديالهم 25 درهم. كاينه هاد ال pack هكا اللي كيجيو فيه 6 ديال الكرواسات، يا اما كيجيو على شكل كرواسه مربعه اولا كاين هاد الشكل هكا. بالنسبة للعدد كيكونوا فيهم 6 والثمن ديالهم فيهم تخفيض، الثمن ديالهم من بعد التخفيض هو 12 درهم، كانوا قبل كيديروا 17 درهم. وكاين كذلك هاد الطون ديال غارسيا، كاين فيه ديال الزيت وهذا ديال المطيشه، كيمشي pack فيه 6، كيتقام لكم ناقص في الثمن، الثمن ديالو 37 درهم. كاين هاد الدقيق القمح الصلب، هذا الثمن ديالو 30 درهم، راه فيه 5 كيلوغرام. كاين تخفيض في هاد الدقيق ديال المطموره، هذا 5 كيلوغرام الثمن ديالو 20 درهم عوض 23 درهم فاصلة 50. كاين تخفيض في هاد les épices ديال البيتزا، الثمن ديالهم 5 درهم فاصلة 50. وكاين كذلك هاد البسكوي اللي فيه 10 ديال الوحدات. les biscuits دائما في بيم كيجيبوهم ناقصين في الثمن، الثمن ديالهم 14 درهم. كاين هاد les madeleines déjà كانوا جابوا فيهم ديال الكوك، ودابا جابوا فيهم الجديد ديال الشكلاط، هادو الثمن ديالهم 13 درهم. هذا هو ديال الكوك اللي كان déjà عندهم، راه كيجيو فيهم 6 ديال الوحدات. كاين تخفيض في هاد les capsules ديال اسطا، هادو الثمن ديالهم من بعد التخفيض 21 درهم. كاين هاد les pâtes ديال كاينه، كل وحده فيهم كتوزن 500 غرام، الثمن ديالهم هو 20 درهم. وكاين هاد les pâtes ديال هاد سباكيتي، هادو حتى هما مرة فاش كيجيبوها كل وحده فيها 500 غرام، الثمن ديالهم 12 درهم. وكاين هاد اتاي الكرم، دابا جوج مرات هما كيجيبوه في بيم، بالنسبة للعبار ديالو فيه 200 غرام والثمن ديالو 17 درهم. كاين تخفيض في هاد القهوة حتى هي ماشي بزاف باش جابوها في بيم، الثمن ديالها من بعد التخفيض هو 20 درهم فاصلة 50. وكاين حتى هاد les tartelettes اللي كيجيو بال fraise، بالنسبة للثمن ديالهم 13 درهم. وكاين هاد الصوص ديال الترياكي، هذه كتجي في هكا في les salades اغلبيه. المهم انا صراحة ما عمري جربتها، ولكن كنشوف الناس كيديروها هكا في les salades. بالنسبة للثمن ديالها 15 درهم. وكاين كذلك حتى هاد البسكوي اللي كيجي مالح، هذا الثمن ديالو 14 درهم. كاين هاد البسكوي ديال الشكلاط، هذه راه paquet كبيره، الثمن ديالها 26 درهم. وجابوا هاد les capsules، هادو اللي اول مرة غنشوفهم في بيم، فيهم 10، هادو الثمن ديالهم 48 درهم. وكاين هاد البسكوي اللي كيجي هكا بالفواكه، هذا بالنسبة للناس اللي دايرين شي ريجيم هكا، ما كيجيش فيه كاع السكر، الثمن ديالو 15 درهم. كاين هاد الملحة اللي خاصة بالفران، هذه الثمن ديالها 7 دراهم، فيها كيلو. كاين هاد ال gaufrette ديال الشكلاط، الثمن ديالو 7 دراهم. كاين تخفيض في هاد اللوز اللي كيجي هكا مغلف بالنافع الزنجلان، بالنسبة للثمن ديالو من بعد التخفيض هو 39 درهم. كاين تخفيض في هاد ايبلي، الثمن ديالو 30 درهم. ولاول مرة غيجيبوا هاد الموتزاريلا ديال توب شيف، هادي راه فيها كيلو. نتمنى من الناس اللي فايتين واخدينها اولا مجربينها يخليو لنا الراي ديالهم في التعليقات. الثمن ديالها 50 درهم. وجابوا الجديد، جابوا هاد الياغورت اللي دايرين فيه انهم المكونات ديالهم فيهم فقط الفواكه، هادو خاصين بالاطفال، فيهم 3 ديال النكهات والثمن ديالهم 25 درهم. كاين حتى هاد la dinde fumée اللي كيجيو فيه 3 ديال الوحدات، هادو الثمن ديالهم 19 درهم. كاينه هاد الموتزاريلا ديال الماركة ديال سكريش، هذه فيها 125 غرام، الثمن ديالها 13 درهم. وكاين كذلك حتى هاد ال sachet اللي كتجي صغيرة ديال بارموزون، ماركة ديال Or Blanc، الثمن ديالها 15 درهم. وفيها حتى ديال الكوده وفيها حتى ديال ايدام. وهادو الباكيات اللي شوية كبار كيكون فيهم 200 غرام، كاينه هذه ديال ايدام وكاينه ديال الكوده. بالنسبة للثمن ديالهم 19 درهم. وجابوا هاد الفرماج جديد فيه 64 قطعه، هذا بالنسبة للثمن ديالو 35 درهم. وكاين تخفيض في هاد الفرماج ديال سيتو، بالنسبة للثمن ديالو من بعد التخفيض هو 15 درهم. هذا حتى هو راه فيه 200 غرام. وجابوا هاد الفرماج الاحمر ديال الماركة ديال توب شيف، بالنسبة لهاد الكره هذه تقريبا كتكون فيها ما بين 900 غرام حتى الكيلو، الثمن ديالها 70 درهم. حتى هذه لاول مرة غيجيبوها في بيم. كاينه هاد la pâte filo، هذه فيها 500 غرام، الثمن ديالها 17 درهم. وكاين هاد العصير ديال ال mangue، هاد الماركة حتى هي جديدة عند بيم، الثمن ديالهم 6 دراهم. وهذا jus vert، هذا الثمن ديالو 9 دراهم. هادو بجوج بهم فيهم لتر. كاين هاد ال pack ديال الماء ديال الاطفال، هذا pack يمشي فيه 6، الثمن ديالهم 10 دراهم فاصلة 50. وكاين هاد البسكوي ديال الشكلاط، هذا ما فيهش كاع السكر، هاد الماركة خلاص معروفة عند بيم، كتكون خاصة هكا بالناس ديال الريجيم، الثمن ديالها 6 دراهم. وكاينه حتى هاد ال sachet ديال ال gaufrette، هذه الثمن ديالها 16 درهم. كاين تخفيض في هاد الشكلاط، هذا الثمن ديالو 12 درهم فاصلة 50. وكاين حتى هاد البسكوي، الثمن ديالو من بعد التخفيض هو 5 دراهم. دابا غندوز معكم المواد ديال التنظيف. كاين هاد المسحوق ديال ماجيكس فيه 700 غرام، هذا الثمن ديالو من بعد التخفيض 9 دراهم. كاين هاد الصابون ديال الكف، هذا فيه 3 لتر، 2 لتر ونص زائد 500 مليلتر، في المجموع كيمشي فيه 3 لتر، هذا الثمن ديالو 70 درهم. كاين هاد les torchons اللي بزاف ديال الناس كيشكروهم، كيقولوا انهم زوينين، يعني كيمسحوا مزيان، جوج ب 25 درهم. جابوا هاد جافيل جديد ماركة ديال ديستو، فيه 5 لتر والثمن ديالو 15 درهم. كاين هاد جافيل ديال اتشي فيه 4 لتر، هذا الثمن ديالو 22 درهم. وهاد اللي حداه سينوطا فيه 5 لتر، هذا الثمن ديالو 15 درهم. وكاين هاد ال pack ديال ماجيك سماتيك، بالنسبة للثمن ديال هاد ال pack هو 17 درهم. كاين هاد المجموعة ديال المنظفات الماركة ديال اكزيست، كيمشي فيه جافيل، منظف ديال الاواني ومنظف ديال الارضيه، الثمن ديالهم 27 درهم. وكاين كذلك حتى هذا الخل ديال مايور، حتى هذا فين ما كنلقاه كناخذو. بالنسبة للثمن ديالو 7 دراهم فيه لتر. كاين هاد الحفاضات ديال دلع معاهم جوج ديال les lingettes، هذا رقم 6، هذا الثمن ديالو 56 درهم. وكاين فيه حتى رقم 4، يعني اي رقم خديتو راه معاه جوج ديال les lingettes. كاينه هاد la brosse ديال السيليكون هكا ديال الوجه، الثمن ديالها 42 درهم عوض 60 درهم، فيها تخفيض. وكذلك كاين هاد les crèmes solaires، لقيت ديال الاطفال وكاين فيهم حتى ديال هكا ديال الناس الكبار. غنخلي لكم صوره توضيحيه الثمن ديال كل واحد فيهم والثمن ديالو. وهنا ان شاء الله غنكون وصلت معكم النهاية ديال la vidéo. غنخلي لكم ان شاء الله العروض والتخفيضات اللي غتكون يوم الجمعة المقبلة، اللي غتلقاوها ان شاء الله في جميع المتاجر ديال بيم. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.